ها الازرق سعاني دور جاي ضرب الحطه. وين كنتي من الصباح لليل؟ دار موح هذه بيت وروح. خلينا نهبط شوية الناظور يا اخي، عندي سمير ولا اي serveur جديد. يا هشد وعباد ربي، هو بدا يخلط في الهضرة. يا اخي انت تحب تطلع لي الغاز ولا كيفاش؟ بابا الغاز راه bon prix، مزية ما طلعت لك l'essence تالي تلعب جبده واحدة. واش عنده صرف؟ ابشبش براقيني وبدل الساعة بساعة اخرى، يرحم اللي جابك يا سيدي. مريقله يا اخي، ما خصك والو. خصني والو، قلت لك روح قيلني برك للنوضه بشبش. اي ما تقلقش، روح كسل ارتاح في ال fauteuil، كاش ما خصك وعندك رقمي عيط لي. ها يا تقول درتها كحلة في عمري حتى يجيني طفل كيما هكا كراه لي حياتي. يا ربي حني وجد النية، يا ربي اني ما خدمتش الحرام يا ربي. A few moments later. زاير قربي ولا كل دولة عيبها على رجالها، وسع ودي وشوف ضرب الرجالة. يا ربي راني غمرت، يا ربي يطلع السام، يا ربي يا ربي يا ربي. وياي خضار خضار يا ابو قلب خضار وياي. وش هي الحس لو قيل قلب حاجة بشبش؟ ما تقوليش طيحتي ثاني الميكرو برك. عايزة طاح تابا برا يتدخل تابا بس راحت 10 ملايين. ها بشبش استحفظ يرحم والديك، راهو ب10 3 شهور وانا ناكل في المكرونة بشبش. طلعت طلعت طلع، هبط هبط خليه هبط، طلع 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 وين هي طلعت. يا اخي وش بيها الطفل جن بلع الدواء، مرة طلعت مرة هبطت، ربي تستر برك لما ولا ليش مجمعة الواي واي ثين. صوفيت صوفيت صوفيت، طلع 47 مليون وياي. بن عمي الطفل يهدر بال40 مليون، اصبر ترى نطول ولا يدير بينا غريبة ويدينا نبحث عن الجدرمية. هات فلاني نهدر معاك درجي من الصباح طالعة هابطة 40 مليون، تبيع في الصواريخ ولا تتبصيني؟ او بابا ذي راك ما تفهمهاش، الوحدة الرقمية والبيتكوين والتداول. او بابا ذي معناتها راني دخلت ب10 ملايين، شفت يا طلع سام خضار سام وطلع ولت عندي 40 مليون، ورا راس مالي 40 مليون تو. 40 مليون باش لقيت تراوني خلي نشوف. ها بابا انا دخلت بشوية دراهم واللي شريت واحد العملة اسمها البيتكوين. البيتكوين هذه شفتي تحطها تخليها تطلع تهبط تطلع تهبط، شفتي انا عندي واحد سهم طلع، من بعد ما طلع ولد عندي 40 مليون. هي ما تمسخرش بي اخي، فهمني الساعة وش هي البيتكوين هذه ولا تتجاهلني في راسي انت؟ بابا انا راني غمرت، شريت المرة اللي فاتت شفتي ب10 ملايين واحد العملة اسمها البيتكوين، غمرت بها ودرت بها شفتي، ومن بعد بابا استنيت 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 شفتي لين طلع راس مالي 40 مليون. هذه بابا لازمك تقرا عليها وتدير وتدير. سيدي يديني على قد عقلي، ما قلتي عملة البيتكوين هذه ولا تعوش من دولة سيدي؟ بابا انا ما راني ما اقدرش نفهمك. بابا اذا عندك اي دراهم 10 ملايين ولا 100,000 ولا مليون ولا 100 مليون تقدر تدخل بها، اذا طلع السهم راك ربحت، اذا هبط السهم راك خسرت. ماك ولدي زيد فهمني اكثر لعل نعطيك صور تدخل بها ونتقاسموا من بعد. بابا روح اقعد في بلاصتي، راي ايدك مبروكه. عندي 40 مليون اللي ربحتها تو، خلي زيد نضربوا بها لعل نضربوا ضربه صحيحه طول. A few moments later. هيك ليكي ثم entrée يا بابا. اها هاني قرست سيدي، واش نزيد ندير؟ ها بابا هوك السهم، تبع بالعقل، نمشي للكوزينه نشرب شوي ما ونجيك. A few moments later. هاي حمارت هذية بالكل، ها بشبشة يا هيا بركة ولدي، شوف الخطوط هاي حمارت بالكل. حليلي راحت 40 مليون جبده واحدة، حليلي في قرطه حليلي.